السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا شرفونا الاخوة في شركة جبال زون، طبعا اخذوا من يمنا اجهزة التغليف مركز انور ابو الشاشة. حمود حبيبي شرفتونا حبيبي حبيبي تدللوا. طبعا للعلم شركة جبال زون عندكم 14 يمكن فرع بالعراق. نعم راح نجهزها كلها بهاي الجهاز بهذا الاجهزة. طبعا ويدللون ولد شرفتونا كلكم. اهلا وسهلا حبيبي، بالخدمة بالخدمة. اهلا وسهلا. هاي يسمونها خاصية الماك. عندك خاصية الماك 1 2.